والسلام على سيدنا رسول الله خير الخلائق سيد ولد آدم ولا فخر كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله في دقائق قليلة أعبر عن السعادة الغامرة أن أكون إلى جانب شيخي، وأرجو أن يسمح لي بأن أكون تلميذا من تلاميذه في هذا اليوم إن شاء الله. وأتحدث معكم في دقائق قليلة بما أننا يعني في درس من دروس الحديث، والنبي صلى الله عليه وسلم بشر الطالب المتعلم للحديث بنضرة الوجه في الدنيا والآخرة. قال صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها وأداها كما سمعها فرب مبلغ أوعى من سامع. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونحن في درس من دروس العلم أحب أن أتعلم معكم ونتعلم جميعا من أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم في طلب العلم. ومن هذه الأخلاق أول شيء التواضع. على الإنسان المتعلم أن يكون متواضعا لله عشيرا. التواضع، وهذا نستفيده من كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأنتم تعلمون الحديث الذي روي في الصحيحين أن سيدنا موسى عليه السلام قام خطيبا في بني إسرائيل، فقال له رجل من الناس: يا موسى، هل على وجه الأرض أحد أعلم منك؟ فقال: لا. فعتب الله عليه إذ لم يرد العلم إليه، وقال: يا موسى، إنه هناك من هو أعلم منك، عبد من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. هذا نستفيد منه الإنسان إذا سئل عن شيء لا علم له أن يرد العلم إلى الله سبحانه وتعالى، وهذا أصل التواضع. العلم لا يأتي إلا مع التواضع، ولذلك قال الله سبحانه وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: وقل رب زدني علما. فلما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والتزم بأمر ربه وقال: رب زدني علما، علمه الله ما لم يكن يعلم. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. هكذا الإنسان لابد أن يكون متواضعا. الأمر الثاني هو الرحمة بالناس والتيسير عليهم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الإنسان العالم دائما يرحم الناس ودائما ييسر على الناس. فأيضا القصة التي رويت في الصحيحين أن رجلا قتل 99 نفسا ثم أراد أن يتوب،